هيا البنان البنان البنان، هيا البنان، هيا تشيكيتا تشيكيتا تشيكيتا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. يقول لي يا ابراهيم واش تا؟ يا شحال البنان؟ اخي 65000. يا 65 واه رخيص يا بردي والله لا رخيص. او البنان لا راه يدير 65000، كل شوف شحال يدير. اودي ها البنان شي 65000، البترول طاح. واش دخل البترول؟ ريض ريض يا ريض انا نفهمك. واش تا؟ واش دخل البترول في البنان؟ ها الميزان تاع البترول خفيف والميزان تاع البنان طلع. يا بصح هذا يزقيوه بالبترول. لا زقيوه ب l'essence. ياه اودي ها حط ما تخربش يا صاحبي. ايا البنان البنان. صح قول لي واش تا؟ يا حبه شحال تجيها؟ يا حبه 18000 18 mille. 18 mille. واه. اولي انا راني باغي نشري البنان حاول واش باغي تشري انت؟ هذا الاصفر. ايه هذا انت ما تعرفاش. يا ده بنانو. لا هذا ويكينغ. ايوا انا كي قلت 65000 الكيلو انا ما عرفتها لا بنان ولا كيوي. انت سني ولا لا غير تاع فرنان. يا قول لي يا ابراهيم واش تا؟ يا وزني حبه قسمها اليوم على الدراري شوية شوية نطرفها لهم. روح جيب لي résidence. ياه جيب لي résidence باغي نباسي انايا. ياه وعلى هذه فيها المباسيه. اخلا ربك انا كنشوف لي الحكومة ذاك ندخل نغبر. يا ريض ابراهيم ريض. وهذه تبيعها encastrée ولا normal؟ يا وقت تقرا لا تتركوا في متناول الاطفال البز والو. ابردي راني نهضر معاك ولد خالي. يعني باغي نقسمها على الدراري نعطيهم غير شوي شوي. يا لا البز ما ياكلاش، البز قل من 3 سنين والله ما راه دارسه. ايوا صح وزن لي حبه وندرق على الدراري كاع ما يشوفوهاش. ما كان والو بعدها. ما كان والو. اسمع ما شتني ما شتك. ها يا صاي خليني نمشي من ما جيت. ياكلوا البنانه. عاودي روح تروح روح.